فترة العصور الوسطى ما كانت فترة جميلة للعيش، فقد كان معظم الناس فقراء ومرضى، وحياتهم ملك الأصحاب الأراضي الأثرياء الذين استخدموا سلطاتهم في تنزيل أشد أنواع العذاب على هؤلاء الفقراء إذا تأخروا بتسديد الديون أو الغرامات اللي عليهم. وأيضا كانت الحكومة بذاك الوقت تبدع بابتكار هاي الأدوات للتعذيب، واللي استخدمتها الحكومة ضد أعداء الحكام وأعداء الدين والمجتمع، وأيضا استخدمت لانتزاع الاعترافات من الناس الغير مذنبين أساسا. خلونا نبلش بالفيديو ونتعرف على الأدوات وحدة وحدة، وخليكم ويانا. أولا، الحمار الإسباني. هاي الأداة استخدموها الضباط الإسبانيين ضد المسلمين لانتزاع الاعترافات، وكانت هاي الآلة تشبه الحمار، فيجي الضحية ينوضع عليها منفرج الساقين، وتطلع من عندها مسامير تنقرز برجلين الضحية. وأيضا كان الجلاد يجي يخلي أثقال على رجلين الضحية حتى يزود الألم دبل. ثانيا، عجلة التكسير. يقومون بوضع الضحية على عجلة التكسير ويربطونه بقوة، ومن بعدها يقوم الجلاد بتدوير العجلة ويقوم بضرب الضحية بأي جزء يكون مقابله لحتى تتوقف العجلة، ويكون الضحية قد تم تكسيره بالكامل وهو على قيد الحياة، ومن ثم يتركونه للطيور تنهش جسده. أما الضحية المحظوظة فيتم ضربها ضربة واحدة تكون قاتلة بمنطقة مميتة، وهاي الطريقة كان يستخدمها الجلاد الرحيم، يقوم بضرب الضحية بمنطقة قاتلة وينهي حياته من أول مرة. ثالثا، الأحذية الإسمنتية. كانت تستخدمها العصابات لمعاقبة أفراد العصابة الخونة، وهي على شكل وعاء حديدي، ويتم وضع رجل الضحية بيها، ومن ثم يصبون الإسمنت عليها، ولما تجف يقومون برمي الضحية داخل الماء، وبسبب ثقل الإسمنت راح تغرق الضحية وتموت. رابعا، مقص التمساح أو الكماشة الحديدية، وهي على شكل فم تمساح يحتوي على أسنان حادة. استخدمت أيضا لتعذيب أعداء الممالك، وكان يتم تسخينها بالنار، ومن بعدها يتم وضع أحد أطراف الضحية ويتم قطعها بشكل بطيء. خامسا، قفص الفئران، وهي وسيلة تعذيب وحشية، حيث كان يتم من خلالها احتجاز فئران داخل قفص فوق جسد الضحية، بحيث يكون القفص مفتوح فقط من جهة اللي تكون عليها جسد الضحية، وكانت تشعل نار فوق القفص حتى تخاف الفئران وتحاول الهرب، والطريقة الوحيدة اللي تقدر تهرب بها الفئران هي حفر جسد الضحية، وإلك أنك تتخيل المنظر. سادسا، مقعد التعذيب، وهو كرسي مقطع بما يقارب 1500 مسمار حاد، وكان يوضع المتهم فوقه ويتم إجلاسه ويبقى هناك حتى يفقد دمه، وأحيانا كان يشعل النيران بالأسفل لزيادة المعاناة. تم استخدام هذا الكرسي لمعاقبة الساحرات، وأحيانا لانتزاع الاعترافات. سابعا، قاطع اللسان، وهو مقص ضخم وفي نهايته مسمار، ويستخدم لتثبيت وضعية المقص، اللي كان له استخدامين مختلفين. فأحيانا يتم استخدامه لتوسيع الفم وإبقاءه مفتوح، وهي طريقة تعذيب مؤلمة لكن بنفس الوقت غير قاتلة، وأحيانا كان يستخدم لقطع اللسان. ثامنا، العذراء الحديدية، وهو صندوق حديدي على شكل امرأة يحتجز بداخله المحكوم عليه الذي يموت ببطء نتيجة خسارة الدم. فالصندوق من الداخل مملوء بالأشواك الحادة والتي تخرج من كل جوانبه، فيصبح المحتجز بالداخل غير قادر على الحراك حتى لا تخترق المسامير جسده. عندها يأتي دور الجلاد الذي يحاول بكل الطرق حمل المحتجز على الحراك. وهنالك عرائس أخرى كانت تحتوي على سكاكين كبيرة تقتل المحتجز على الفور. تاسعا، الصلب، وهي طريقة التعذيب والإعدام الأكثر شهرة، وكان يتم خلالها وضع المحكوم عليه على الألواح الخشبية المتقاطعة على شكل صليب كبير، ويثبت جسد المحكوم عليه بمسامير وحبال، ويترك المصلوب ليموت ببطء على الصليب، أو يرأفون بحاله فيحرقونه بعد تعليقه
الجدير بالذكر أن هذه الوسيلة ما تزال تستخدم للإعدام في بعض المناطق المختلفة. 10. طوق الرقبة، وهو عبارة عن طوق مصنوع من الخشب أو المعدن وبداخله أشواك حادة، كان يوضع حول رقبة مدمنين الخمر أو المخدرات، وتعتبر هذه الأداة أداة تحكم في السلوك لا أكثر من كونها وسيلة للتعذيب، لأنها كانت تحرم المدمنين من الراحة لعدة أيام. 11. شوكة المهرطق، وهي وسيلة تعذيب خاصة بالمهرطقين، وهي عبارة عن شوكة ذات حدين يوضع طرف منها تحت الذقن والطرف الآخر فوق الصدر، وتثبت بحزام يربط حول رقبة المعاقب، فلا يتمكن من القيام بأي حركة تقريبا، فيصبح غير قادر على الأكل والكلام، حتى رأسه لا يستطيع تحريكه إلى الأسفل ليريح رقبته، لأن الشوكة عندها ستخترق حنجرته فتقتله. 12. الثور الحديدي، وسيلة تعذيب معدنية تصنع في صورة ثور عملاق مجوف من الداخل، به فتحتان أحدهما صغيرة عند الفم، صممت بحيث يخرج منها صوت صراخ المعذب شبيها بصوت الثور، وفتحة أخرى في الخلف يتم إدخال المتهم منها إلى الجوف، وبعدها تشعل النيران تحته حتى يشوى في الداخل. ولهنا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم. إذا عجبكم الفيديو أتمنى تدعمونا بإعجاب وتعليق، وإذا تحبون أنزل لكم جزء ثاني لأدوات التعذيب من العصور الوسطى. أهلا وحياكم الله.